السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو بحول الله غادي نحاول نشارك معكم التنقيط والمكونات ديال تقريبا جميع الماركات والانواع ديال الزيت النباتي الموجوده في الاسواق المغربيه، باش هكذا اي واحد كان كيستعمل شي نوع غادي يعرف التنقيط ديالو والمكونات ديالو. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير وما تنساوش البارطاج باش هكذا يستفيد الجميع. على بركه الله غنبداو باول نوع. هذا تقريبا هو ارخص نوع كاين في الاسواق، غالبا كتستعملها في القايل الى غير ذلك. داير واحد 16 درهم اللتر تقريبا. حنا غادي نسكانيو الكود ديالو. التنقيط اللي غيطلع لنا كما غتشوفوا هو 60 تنقيط صراحه ليه مزيان، ما فيش مواد حافظه. بالنسبه للتوازن ديال الدهون واللي خصنا نردوا لها البال هي 14%، حاجه اللي مزيانه بزاف. وطبيعه الحال السكريات والاملاح ما كاينينش. غادي ندوزو لهذا النوع الثاني. هذا صراحه موجود من شحال هذه، واحد الماركه اللي قديمه. الا شفنا التركيبه راه نفسها ديالت الاولى، حتى الثمن راهم متقاربين يعني في الثمن. التنقيط تاعها كما شفتوا معايا 60 نفس التنقيط، ما كاينش مواد حافظه. بالنسبه للتوازن ديال الدهون نفس الشيء 14%. سكريات الاملاح ما كاينينش، وحتى بالنسبه ديال لي كالوري راهم متقاربين مع النوع الاول. غندوزو لهاد لا مارك حتى هي تقريبا هاد ثلاثه الاولى كلهم بحال بحال. التنقيط ديالها حتى هي 60 مزيانه، لكن الحاجه اللي شويه ناقصه بالنسبه للاخرين لكن كتبقى مزيانه هي التوازن ديال الدهون. هذه فيها فقط 13%، والاخرين شفنا انهم فيهم 14%. غندوزو لهاد لا مارك، هذه النوع الرابع، وهذه الصراحه كتبقى احسن زيت يعني مائده من ناحيه ديال التركيبه والتنقيط كما غتشوفوا معايا هنايا. وغنقول لكم علاش هي الاحسن، علاش كيخلي واحد الزيت متميز على الاخر، واخا النقطه تكون يعني عندهم بجوج مزيانه. كما غتشوفوا معايا هنا غادي نسكاني الكود. التنقيط اللي طلع قدامكم 75%. نتوما لاحظتوا ان النقطه طلعت يعني احسن بكثير. وبالنسبه للتوازن ديال الدهون عندنا 15% طالعه على الاخرين. والحاجه الاولى اللي خصكم تردوا ليها البال ديك فخوي ليغوم انوا، يعني انها غنيه فيها بذور، يعني مستخلصه من بذور اللي عندها يعني واحد القيمه غذائيه اعلى. هادشي اللي خلاها انها يعني متفوقه. فيها زيت الذره وفيها زيت ديال الصوجا. بزاف الذره عندها، يعني هو هي اللي خلاها ديك النقطه انها تكون عندها مزيانه. هاد النوع الثالث هذا بزاف معروف في الاسر المغربيه، الاغلبيه كيستعملوا التنقيط تاعو 60% بحال الاخرين، ولكن حتى هو الصراحه التوازن ديال الدهون فيه 15%، حاجه اللي مزيانه. غندوزو لهاد النوع هذا. غادي نسكانيو الكود ديالو. التنقيط اللي غيطلع لينا ها هو قدامكم 60%. حتى هو التوازن تاع الدهون فيه مزيان 15% مقارنه بدوك الاولى اللي كنا شفنا. كيبقى التنقيط حتى هو مزيان. لي كالوري تقريبا كلهم فيهم ديك 900 كيلو كالوري، متقاربين بزاف في الناحيه ديال لي كالوري. غنشوفوا هذا النوع، حتى هذا النوع صراحه قديم بزاف، كان معروف من شحال هذا الناس كان كتستعملو. حتى هو 75%. صراحه الجوده تاعته حتى هو مزيانه. الا لاحظتوا بحال ديك اللي قلت لكم عندها تنقيط حتى هي 75% بحالو، حتى هي مزيانه. 15% ديال التوازن ديال الدهون، وحتى هو فيه بذور ذات قيمه غذائيه كما شفتوا معنا، حاجه اللي مزيانه بزاف. غندوزو لهذه اللي باين فيها انها زعما مستخلصه من بذور ديال عباد الشمس. وغالبا الزيوت كلهم كتستخلص من يعني من بذور عباد الشمس والكولزا الى غير ذلك، الصوجا وزيت والذره كذلك، بذور ديال الذره. غنشوفوا التنقيط ديالها كما غتشوفوا معايا هنايا هو 75%. حتى هو التنقيط صراحه مزيان. كما تما لاحظتوا حتى هي فيها لي فخوي اكسيلونت كونتيتي، يعني انها فعلا مستخلصه من البذور ديال عباد الشمس ذات قيمه غذائيه عاليه. وغندوزو لهذا النوع حتى هو معروف وزايد شويه في الثمن على الاخرين، لكن حنا غنشوفوا واش فعلا كيستحق ولا لا. التنقيط هنا غيطلع لنا كما شفتوا بعد ما غنسكانيو الكود هو 60%. بحال دوك الرخص، حتى شي حاجه ما زايده، بالعكس هذا فيه التوازن ديال الدهون ناقص ليه 11%. كنتمنى انكم استفدتوا معايا في هذا الفيديو، وما تنساوش تابوناو في لاشين باش دائما يوصلكم كل جديد. الى فيديو قادم بحول الله.